اليوم جات مناسبة باش نحكيو حكاية السعد والعقل. السعد والعقل كاين زوز من الناس، كل واحد يقول أنا خير من الآخر، وديما يتعاركوا في الموضوع هذايا. انهار هما متعدين الاثنين ويشوفوا فيها العربي يحرث في طب أرض، قشبية على اللحم، ارقاع عد وغلط، وشاشية تثبت على عرس جده بيضة وأرميها على الحيط طابت فلوس. قالوا ويا نجربوا بعضنا في هالعربي هذا ونشوفوا شكون منا خير من صاحبه. أي شكون يبدأ لول؟ تقدم السعد قال نبدأ، وبدأ يخدم في شغيلاته. هاك الراجل كان يحرث يا أخي وحلت سكة المحراث في حلقة طبس تي هذه واشي جبد هاك الحلقة هذيك واحلة في رخامة، عر عليها أنا حتراب من ثميك رخامة، هز هاك الرخامة ذيك يلقى دروج، أهبط يلقى وسط الدار واربع بيوت متناظرين وكل بيت فيها عرمة جوهر وزبرد وياقوت. كيف البدوي في الربع ما فمه طاقة وعينيه علاقة، خزر ما فهم شيء. في وسط الدار ثم حوض التراب متاعه عنبر ومغروسة فيه شجرة الديامونت والثمرة متاعها زمرد وياقوت. ما عرفش قيمة هاك الخيرات المفرتة، جاء طالع فد ما عجبه شيء، اظهر له كسر عرف من الشجرة هذيك رشقه في قرنه. العقل قال السعد شفتي لو كان عنده عقل راهو مش هكا، هالخيرات الكل ما عجبوا منهم شيء. قال له ارزن شوية ما زلت عندي ما نعمل. خرج السلطان تاع هاك البلاد هذيك المصيد هو وزيره، هو ما يسيروا على خيلهم، والسلطان وقف حصانه وقال له يا وزير هالجهة هذه فيها ياقوتة اللي ما أتاش الدهر بمثلها. كيفاش؟ قال له عرفت يا سيدي، قال له بالنور متاعها تشوف الدنيا كيفاش ضاوية هوني. أي نزلوا على قدام، نزلوا على الشبور متاعهم برا ماشيين حتى اظهر لهم على بعيد الراجل يحرث وضو على قرنه كأنه عرف تريسيتي. قالوا ها هيك الياقوتة، أين نمشيو له؟ السلام عليكم. وعليكم السلام، الله يعينك، تشنو هذا اللي راشقه في راسك يا ولدي؟ قالوا بعرف نحيته من سدرة. وين يا سدرة؟ قال يعطيها بعزة نبتة تحت الأرض. وراهم الرخامة هزوها هبطوا واحد في جرة واحد حلوا فامهم. هاك السلطان على ما يكسب من خيرات ويحكم في المال والأرقام ما يكسبش نصف ساعة من هاك الحصحاص المكوم هذاك. قال هالعربي راه ما عرفش قيمة الكنز اللي لقاه، اش نعمل يا وزير؟ قال له يا سيدي أنا يظهر لي نطلعوا ونردوا رخامة بقعتها، وغدوة نبعثوا 500 من البل بعد يلهم يعبيوا الكل ويجيبوا الخزنة. قال هذه هي الدبرة. أي طلعوا رجعوا الرخامة لبقعتها. العربي قال لهم اشبحتوا ما يعطيهم ربية دايرين بيت في الوطاء باش يدنوا فيها حصيحصات. قالوا ايه شفت ما ابهمهم. ركبوا على خيولهم مشى، وصلوا للسرايا لموا الجمال ركبوا عليهم العدايل، طابور عسكر والوزير من قدام، ولموا كل شيء ومقابلوا الخزنة. العقل قال للسعد شنو فكرك؟ قال له اسكت وزلت عندي ما نعمل. السلطان قال للوزير يا وزير تك العربي اللي كان سبب في كل شيء واللي جاب لها الخيرات الكل تخيا
اش يظهر لك نعملوا معاه؟ قال له يا سيدي تسبب لك فيها الثروة اللي تغني 1000 سلطان كيف كنتي، انا يظهر لي جزاه نعطيه بنتك وباقي ماكش خالص معاه. قالوا قلت الحق، اي مش جيبوه. اركب الوزير والليوان وباش حامبة دايرة هذه باش تكون نسيب السلطان. مشاو جابوه مقابلة للحمام، يد يد ساق ساق، أحفات الكاسات باش تنحات القشرة اللي على جلده، خلوا عليه بدلة متاع ملوك، أي طلعوه للسلطان. قالوا مش نعطيك بنتي. قال له أنا متسمى على مبروكة بنت عمي، واش ندير لها؟ قالوا شفت شي تبايرك يا وزير؟ قال له يا سيدي ما شفتش النقد اللي جابوه زاد. تو السعد قاعد يحمش في الوزير ويتكلم على لسانه. أي حضروا الشهود تكتب بالصداق. باتت عوادة للصباح، والعربي قلق. قال له كان درت نجمة وطبال وزكار خيمها الشنيشينات والدينات. أي دخلوه على عروسة بيت نوم عزيزة وغالية وبيلية من آخر طراز. زربية أعفس تغرق من حين وهزها ورقد في القاع. قال الأرض تجيب القمح والشعير، وبداش خير وعامل عطعات حتى الصباح قام خرج. والعروسة تهز في عين وتحط في عين، تخزر في عجب ربي. روح عند لول للفطور، طاولة منصوبة متاع ملوك. اضحك على هاك الفراقة في الكيسان وكل صحن فيه رويحة. قال لا كسكسي لا رفيس لا مسلان، خلت جلت وكل كلا طرف خبز وقام خرج. في الليل كيف كيف هز الزربية ورقد في القاع. في الصباح كيف خرج عيطت العروسة للخادم تاعها، قالت لها خذ كما نقولوا هال100 دينار ويمشي يشيلي بيهم قتال حشم يعدي، وحطه له في الفطور خليه يموت نرتاح منه. وقتها ضربت زمارة الانذار عند العقل. قال للسعد هيزي توا اللعب بالخلق والخلق اقتل. هاك وصلته باب القبر، يكفيكش تو. قالوا ما لا ادرك وانتي ومنعوا من الموت. تقدم العقل وبخر البخور متاعه، واذا به الراجل كأنه حجاب كان على عينيه تنحى. كان في البطوار يتفرج في الذبيحة وينقز مع العجول وحوايجه بالدم، ما عجبته الا هيك البقعة ذيك في البلاد. من حينه اقلب النعال للحمام، بعث طياب للسرايا جاب له تبديله، حجم برقش خرج كأنه عروس جديد. تعدى للبركة شراقة عاد صياغة مهمين شغل الروح في الروح، ومقابلة للسرايا البيتو. للا قال لها شنو احوالك؟ كيف انك بايته؟ هي راني كبار على طراب صباتك. ويدور بيها ويمرحب كأنه كليب، وجاء عند ساقيها وقعد يخزر لها من اللوطة الفوق وعويناته تبتبت. ومنها قال نمشي نطل على سيدنا، سامحني ما هو دقيقة أنا جاي. امشى شاور اذن له بالدخول. ادخل قدم وخر اعطاك للسلطنة وطبس على السلطان يكب ويحب. قعدوا السلطان بحذاه يتكلم في كلام عقال كلام مرتوب. قال له يا سيدي وقتاش يظهر لسيدي هاك الزيق نقسموه وكل حد ياخذ بايو، على خاطر انا ماذا بيا اذا كان يظهر لسيدنا نبني اسرايل لله ونحب نشري هنشيل ونعمل فلاحة قداش في نقط قاعدة، وماذا بيا نعمل تجارة بين البلدان ونخدم الناس ونبعث القوافل للسودان وشكوفات الاسكندرية والهند ونجيب السلاح ونعمل حركة في البلاد. وبابا الوزير ماذا بينا نعطيوه بايو زادا. السلطان قال
هو يتكلم كيف الناس العقال هذا. قال له يا ولدي أنا لا نحبك لا تاجر لا فلاح، أنا ناوي نعطيك شطر في محكمتي. ربي ما رزقنيش بولاد، بعد ما نام عيني تكون انت السلطان. يا سيدي قالوا ان شاء الله بعد عمر طويل، الله لا ينكبنا فيك ولا يغيب لك خيال. واستاذن وخرج مشى لعروسته. بنت السلطان كيف شافته تبدل ويتكلم كيف الناس ويمرحب بها، قلنا كي يتليب. قالت الخدم هزك الفطور هذاك اللي فيه قتال وجيب فطور اخر. وقبلته بوجه ضاحك لاعب والبوسه فيه بشريف. والعقل قال للسعد قلت لك شي اللي السعد بلا عقل بلاش منه خير. قالوا الحق معك، إذا كان ما معاهش العقل يوصل مولاه للمهالك.